السلام عليكم ورحمة الله. البنات بخير، لاباس، اموركم مزيانه؟ نتمنى يا ربي يكون هذا الفيديو لقاكم على خير وبخير يا ربي كريم. البنات جيت معكم بواحد الوصفة ديال الماندرين، الوقت ديالو هادي نديروه ان شاء الله، غنديروه معسل. غنمشيو بالطريقة. البنات انا درت هنايا الماء يغلي وغادي نضيفو فيه الماندرين ديالنا. عندي هنايا 1.5 كيلو ديال الماندرين. بسم الله. غنخليو 6 دقائق 7 دقائق ونحيدوه، وغادي نعاودو نديروها 2 مرات هاد العملية ديال الغليان. كنزينو به الكاطو ديالنا، كنزينو به كيجي رائع، كنزينو به الدجاج، اللحم. غير شوية البنات، ما نضغطوش عليه بزاف، ونخليوه كيغلي 6 دقائق 7 دقائق. غيطلق لينا واحد الماء ديالو صفر، ديك المروره ديالو غادي تطلق. نغطيوه، غادي نكرروا هاد العملية 2 مرات البنات، وغادي نرجع معكم باش نوريكم الطريقة اللي غيطيب لينا فيها الماندرين. الماندرين ديالنا من بعد ما غليناه 2 مرات، يكون صغير ما يكونش كبير، يكون في هذا الحجم. الا كان صغير كاع كيكون غزال احسن من كيجي رائع. ها هو الماء الثاني البنات، الماء الاول تيكون صفر على هذا الماء هذا الثاني 7 دقائق 6 دقائق اللي قلنا تيكون صفر على هذا الثاني. هذا الثاني ماشي الاول، الاول كيكون صفر عليه. دابا هذا الثاني تنقص بديك المروره ديالو ملي عاودنا غلينا المرة الثانية. بغيت نوريكم الطريقة من البنات سميتو. ها هو دابا عندنا، راه دابا ولا رطب البنات، ملي تغلى 2 مرات راه كله دابا ولا رطب. معنا الماندرين غادي ناخذ طنجره، غادي نوريكم البنات الاساسيات ديالو. عندي البنات هنا كيلو ديال سنيده، حيت منه جهد كاس ديال عنبة، او جهد كاس ديال عنبة اللي حيت من كيلو ديال سنيده. ملي كنضيفو باش يكون عندنا داك ال sirop اللي غيغطي لينا داك الماندرين. وعندي هنايا واحد نص حامضه معصره ونص كاس ديال الليمون، خلطتهم بجوج البنات. بسم الله كنضيفوهم. انا كان عندي الحامض مكلونجي في ال congélateur. عندي 2 عويدات ديال القرفه، وعندي عويدات ديال القرنفل، ديروا 6 7 اللي عجبكم، اختيار ديالكم ديال القرنفل باش يعطينا داك المذاق زوين ديالو. وعندي ما عنديش البنات زعفران شعره، انا غادي نضيف راس المعلقة ديال الزعفران بلدي باش يعطينا داك اللون الزوين ديالو. حنا بغينا نعسلو باش يجي معنا معسل مكرمل. كيفاش غيجي؟ عندي هنايا نص لتر من الماء. بسم الله كنضيفوه على السكر ديالنا ونحركوه. الا خصنا عرفنا واش ال sirop عاي خصنا ليه الماء البنات، نقدروا نزيدوا داك الكاس ديال العنبه اولا كاس ونص اللي نزيدوا على هاد نص لتر باش يجينا ال sirop ديالنا قوي، يعني يغطي لينا القرعة سميتو. الا غادي نديروه في القرعة الزاج غادي يغطيها لينا، ما يبقاش عريان. نقدر نزيد من هذا الكاس هذا، هذا القياس البنات، نزيدو كاس ونص العنبه. الا شفنا ال sirop ديالنا قليل وخاطر، يعني خاطر بزاف، غادي نزيدو كاس ونص ديال الماء. راه كيطيب فوق ساعتين وهو كيطيب، يعني كيدي معنا الوقت. انا غادي نرد البنات هاد سميتو ديالنا، هاد ال sirop ديالنا يغلي في البوطه باش نوري لكم الطريقة. اللي غنستخدمو لهداك الليمون. تيغلي مزيان البنات، ما يبقاش يبان لينا سكر. عادي يمكن لينا كنشدو البنات هذا ديال الشوا، العود الشوا، وكنتقبوا الليمون ديالنا الماندرين ديالنا راه سخونة البنات، انا شاده في يدي سخونة بزاف. كنتقبوه بهذه الطريقة كله نمشيو معاه باش غير داك ال sirop ديالنا يدخل لينا في الماندرين، ماشي غير برا اللي يتعسل، بغينا حتى لداخل اللب الداخل ديال الماندرين تعسل. غنمشي معاه كله حتى نكملو. حيت المروره دابا حيدناها، انا درت غير القياس القليل البنات. نتوما الا بغيتو تعسلو، يعني تعسلو الليمون يكون كثير، عسلوه يكون كثير، وكنضيفوا المقادير كنضعفوهم باش يبقى لينا العام كله. يعني غنديروه في الدجاج، غادي نضيفوه في اللحم، غادي نضيفوه في الكيك ديالنا، غادي نضيفوه في بزاف د الحوايج. غادي نستخدموا هاد الماندرين هذا ملي كيتعسل. انا غادي نكمل البنات الماندرين ديالنا وغادي نرجع باش تشوفوا معايا الطريقة ديال الطريقة الاخرانية. ملي يكون كيغلى نضيفوا الماندرين يكون كيغلى، كتكون ديك الرغوه ديال الليمون كنحيدوها ضروري، كنحيدو ديك الرغوه ما كنخليوهاش. انا غادي نرجع معكم ان شاء الله. ها الماء ديالنا كيغلى، هذيك التعسيله ديالنا كتغلي بهذا الشكل بنات، ها هو كيغلي، وديك الرغوه اللي كتولي طالعه معنا في هذا ال sirop كنحيدوها. دابا غنضيفوا الليمون غير بشوية الماندرين البنات. الا بغيتو تقبو هنا ياك، تقبو هاد فوق النباته بالضبط قد هكا، هاد القياس يكون شي موس بحال هكا، وغادي ندخلو من هنا، واحد نص قرقاعه، يمكن لكم ديروها، انا ما درتهاش البنات، هي اختيارية. نص ديال القرقاعه كندخلو هنا اولا ربع القرقاعه، مع الليمونه صغيرة غتجينا فيها غير ربع ديال القرقاعه. بهاد الطريقة البنات اختيارية، انا ما ضفتهاش. غنديروا الليمون ديالنا غير بشوي، كيمكن لينا نحلو بلاصة ديال النباته ونديروا فيها ربع ديال القرقاعه. بسم الله. قلت لكم البنات نص سيترو ديال الماء ياك، صافي ديروا نص سيترو صافي، ما تزيدوا ليه والو. السيترو ديال الماء كافي مع داك الكيلو تسانيدو محيدين منه واحد الكاس اللي نقص منه كاس، حيت انا ما عنديش الماندرين كثير. اللي بغى يدير 4 كيلو 5 كيلو كيبقى طول العام البنات، رائع كيجي هذا الماندرين. والساعة انا غادي الوقيته راني شديت ليه الوقت، الساعة اللي غيطيب غنقول لكم شحال من ساعة دا معانا. غير يغلي وغادي نقدروا نقصوا عليه النار ونخليوه يطيب على خاطرو البنات. انا راه غنحيدو من هاد سميتها هاد الجهة هادي الكبيرة غير يغلي، وغنديرو فيها هاد الجهة هادي متوسطه. راه غادي تكون كتطلع البنات، غتكون كتطلع واحد ملي بدا كيغلي. شفتوا الطنجره دابا ما فيها لا رغوه لا والو، راه غتبدا تطلع ديك الكسكوسه، كنزيدو نزوقوها نحيدوها ما نخليوهاش. نقولش لكم البنات طالعه دابا واحد الرائحة غزاله، ريحه القرنفل، القرفه، ريحه الليمون غزاله. صافي نخليوه يغلي البنات، ومني كنشوفوا ديك الرغوه طالعه كنزولوها نحيدوها ما كنخليوهاش صافي، وكنقصوا ليه وكنخليوه يطيب على خاطرو. انا شاده التوقيت شحال ديال الوقت غيدي معنا، وغادي نقول لكم البنات شحال من ساعة على الاقل. هو راه ساعتين وزيد هو كيخصو يبقى يطيب البنات، ونرجع معاكم. ها الليمون ديالنا نعسل البنات، ها هو كيجي على هذا الشكل الرائع. ما نديروش ليها البنات، ما نغطيوش. ها هو كيجي على هذا الشكل، ما نغطيوش بالغطايه نهائيا. الا غطيتوه غادي يفيض معاكم على الفرن، ما تغطيوش نهائيا البنات. كيجينا على هذا الشكل هذا، غير بشوية نهزو ونحطو بلا ما نهزو بسميتو بالجهد ديالو، اصلا هو باقي دابا سخون. كيجينا على هذا الشكل هذا، كيجي رائع البنات، كيجي رائع بالمعنى الكلمة، كيجي رائع، كيجي رائع. واحد الرائحة طالعه منه. زدت واحد معلقه د مزهر ضروري كنضيفوها في الاخر. الماء ما تزيدوش الماء البنات، انا قلت لكم زيدوا الماء الا جاب الله خاصكم زيدوه، ولكن لا راه جاني الماء نص لتر جاني هو هذاك. الا غتزيدوا الكمية ديال الليمون ديك الساعات، الا بغيتو تضيفوا الماء دوبلو، ديروا ايترو ديروا ايترو. كيجينا على هذا الشكل البنات الرائع. صراحة تمنيتكم تصوبوا. ها كيفاش البنات، كيفاش ديك ال sirop ديالو كيجي على هذا الشكل. ريحه القرفه، ريحه يعني جا منكه. غير بشوية بشوية نهزو ونضيفوه في الزلافه، وما نديروش ليه الحديد نهائيا. ملي نكونوا يطيب نديرو الخشب. دابا ملي طاب ماشي مشكل نهزوه بالمعلقه، ولكن الا كيطيب ما نديروش ليه نهائيا الحديد. الخشب باش كنحرك، هذا الخشب باش كنحركو البنات. هاد الليمون ديالنا المعسل كنضيفوه في الدجاج، في اللحم، حتى كيولي ال sirop ديالنا بهذا الشكل هذا، بهذا الشكل البنات. العويدات القرفه نحيدوهم ماشي مشكل، صافي خدينا منهم داكشي اللي بغينا ناخدو. راه كيولي الشكل ديالو البنات ما كيبقاش كما كان كثير. الا درنا 2 كيلو اولا كيلو ونص يلاه كيعطونا كيلو ديال الماندارين. انا نحل معكم وحده وتشوفوها البنات، واخا باقي سخون. نحل معكم البنات وحده، كيجي معسل وكيجي واحد الروعة فيه، ما نقولش لكم. بسم الله. كيجي على هاد الطريقة البنات. نتمنى يعجبكم. كيجي على هاد الطريقة معسل، كنديروه في الكيك ديالنا، كنديروه في السفات بريستيج، كنديروه في الدجاج، في اللحم، كنستعملوه في كاع الوصفات ديالنا المغربية. كيجي على هذا الشكل. قلت لكم في الاول ديالو الا بغيتو تدخلوا فيه نحلوه من عند النباته، ولا بغينا ندخلو فيه ربع ديال الكركاعه ندخلو فيه ربع ديال الكركاعه، نضيفوها فيه، نضيفوها في الليمونه في الداخل في الماندارينا. ما بغيناش نديرو كنديرو هكا simple. انا ما ضفتش الكركاع، خليته هكاك simple. غادي نديروه في قرعه ديال الزاج وغنسدو عليه ونخليوه، ما ندخلوش هو سخون للثلاجه. الا بغينا ندخلو كاع للثلاجه وكيجي على هذا الشكل. الا بغينا ندخلو للثلاجه ما ندخلوش، نخليوه يبات على برا يبرد. هادي يمكن لينا ندخلوه للثلاجه الا بغينا، الا ما بغيناش نخليوه غير برا، نسقيوه بال sirop ديالو ونخليوه على برا، راه ما غاديش يخسر. كيجي البنات على هذا الشكل رائع، جا روعه البنات، جا روعه صراحة. يصوبوا على حسابي البنات، شي حاجة رائعة. ديروا كمية كبيرة نتوما، انا نقدر نعاودو. انا درت معكم دابا هادشي القليول، ولكن انا نقدر نعاودو. راه 3 سوايع البنات اللي كيبقى يطيب، 3 سوايع ونص، 3 سوايع ونص اللي خد مني باش وجد معانا 3 سوايع ونص. نتمنى يعجبكم ويرق الاعجاب ديالكم ان شاء الله يا ربي. الى شهوة قادمة ان شاء الله. مع السلامة. دعموا البنات قناة شهوات ام سكينه، قناتي وقناتكم. واتمنى لكم كل خير وكل سعادة ان شاء الله، كل سرور، ونشوفكم على خير ان شاء الله الى شهوة قادمة ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.